بما إنه الأيام هذه منتشرة الكحة بشكل كبير، جايبت لكم خلطة تعلمتها من أمي من زمان ومعتمدتها، حتى وأنا حامل أستخدمها، ولا أعطي أطفالي إذا سكموا وجاتهم الكحة إلا هي. تحسن من وضعهم بشكل كبير، تريح الصدر، يقدرون ينامون براحة. عبارة عن 3 ملاعق عسل وملعقتين طحينة سائلة. في حال كان عندكم وعند أطفالكم تحسس من الطحينة السائلة، استغنوا عنها نهائيا. الخلطة كاملة يعني بشكل كامل، لا تسوونها. ملعقتين زيت زيتون، ونبدأ نخلط حتى نوصل للقوام السائل. إذا جت معاكم قوامها شوية ثقيل فهذا بسبب نوعية العسل، عادي تقدرون تضيفون عليها شوية موية حتى تصير خفيفة ويسهل بلعها. ممتازة جدا. تاخذون منها ملعقة قبل النوم أو خلال اليوم، تاخذون منها ملعقة، تريح الصدر بشكل كبير. بس هذه هي الخلطة، وأسأل الله أن يجعل معها النفع يا رب.